نتاع الصباح يواصل في القيادة ويعود للقيادة برنس منصف بن سعيد، خبير التحاليل الرياضية أرسين فينجير، الديوان le grand ناصر البدوي، خبيرة الأوستار والفنانات الجميلة سندريلا وميمة العياري، ملك السيناريو ال golden boy حاتم بالحاج، نجمة تحت السور، نجمة البرامج السياسية، نجمة البرامج الصباحية الإذاعية الجميلة سونيا الدهماني، ولا عملاق الجابذة المتميز البروفيسور زياد المكي. علاش كي قلت البروفيسور ضحكت؟ هو ضحك، انا ضحكت خاطر هو بيته ضحك على روحه. يلا مواصلين معكم الرحلة، نلعبوا بعد شوية على bon d'achat قيمته 200 دينار من اهداء دارتي. قبل هذا سندريلا، اي بربي نحبوا نسلموا على Le Grand Café اللي هما قاعدين كل يوم يجيبونا في petit-déj royal، يعطيهم صحة، بنه عالميه، بنه بنه بنه، كل يوم يعني يجيبونا انواع مختلفة من الفطور الصباح. حسيلو يا غيبه البارودي اليوم، يا غيبه البارودي تعمل كيف يا البارودي. مشكورين من القلب، merci beaucoup Le Grand Café على الدليل اليومي وعلى petit-déj. رامي حضر لنا في الرادار tout de suite. رادار. البارح لعبنا contre البرازيل، اش علينا في ال score خويا على الصباح، دعنا من اللي يوجعنا، خلينا نحكيو عليه على خاطره هو كان الحدث نتاع جمعه كاملة. يا ولدي بلاتوات وروبورتاجات وتحاليل، et surtout التحاليل، لا القوة الربي في التحاليل يا غالي، ابدا من رضا البوراوي وانت جاي. تو نقول انا البرازيل وما ادراك من البرازيل، لعبت مع اليابان ولا ربحتها كيفاش؟ واحد بشيء بشق الانفس. واحنا ربحنا اليابان بكل اريحية، وكنا ممكن اكثر من 3-0. معناتها كي تجي تشوف احنا غدوه بنربحوا البرازيل 2-0. دقيقة صمت. 6 دقائق صمت. خذ حتى 10 دقائق صمت. حلوة، لا حلو بالبساطة هذه سهلة، معناها هي عملية حسابية بسيطة وكذا، 3 ل 1 كذا، ما تستحفظ بواحد شو يقعد لك 2، واضحة. غششتهم والله، غششتهم بالتحليل هذا، عطاونا 5. عليه هو جاب ربي انت ما قلت لهمش البرازيل ما وخسرت contre المانيا 7 واحنا 78 تعادلنا مع المانيا، donc normalement finale Coupe du monde احنا والمانيا، البرازيل نعطيوها 7، جاب ربي ما قلتهاش. امان شنو هي التحاليل هذيا؟ والله العظيم ما خسرنا الماتش كان في جرة التحاليل هذه ظهر لي ولا شنو؟ مش هو ده المنطق؟ هو المنطق ولا مش هو؟ يا متعلمة بتاعت المدارس. اما هذا لا يمنع اللي هو سنين لا مصلي على النبي، فما برشا برامج رياضية جديدة، donc باش نشبعوا بهم التحاليل هذوما شيخه شيخه شيخه، كيما par exemple برنامج امين قارة جديد حلو، اول حلقة ما شاء الله الناس الكل تحب بعضها، هدوء، نسمه نسمه نسمه، et surtout الهدوء. شوف réseaux sociaux يعني عم تقولي انا قلت، انا ما قلتش، انا ما قزمتش المنتخب. لا مش هو يحكي عليك، هو قال فما شكون ينقص. والله ما عليك انت، والله ما عليك انت، اما الاحترام خويا في الاستوديو والا راهو بلاش بيها، بلاش بيها، مش عليك اكل كلمة تكمل حتى انا نكمل. لا عايش خويا. اباي شبيهم هاجوا يا ولدي. يعني احنا في استوديو تحليلي ناس تفرج فينا، فما minimum تاع احترام. يا شباب يا شباب يهديكم، راهو من اول حلقة هكا مالاش باش تعملوا من بعد؟ اش خليتوا لوسط العام باش تردوا على بعضكم الحديد ولا كيفاه؟ لا هذا برنامج اخر حلقة نتاعو ما توفى كان في المحكمة يا باهي يا مان، بالحق ما توفى كان السلام يعيط وخالد حسني كسر في الدنيا وعمار جمال يقطع في دبش وامين قارة، لا امين قارة يضحك عادي ما يحركوا له حتى شعر الحكاية هذوك. اقول لك حاجة؟ انا مش متفائل. اما كمان ان شاء الله يا ربي يوفق الناس الكل في برامجها الجديدة، وانا واحد من الناس عندي ليكم نصيحة بركة، الناس الكل اللي عندكم برامج جديدة، كان تحبوا تنجحوا جيبوا اخبار جديدة، معلومات جديدة، حاجات ما يعرفهم حتى حد، كيما برنامج سبايسي هذا جديد على IFM، حلو حلو. كندا الحكاية الاولى تصير في كندا، هي publicité شهر معناها. Bon publicité هي publicité شهر معناها. Scoop هذايا، publicité معناها اشهار. شوف المعلومة، شوف الاضافة انت ال plus. والله انا ماشي في بالي حيوان استوائي ال pub. اي قهوة جديدة في اللاك اسمها publicité. لا حلو حلو حلو، معلومة رهيبة اللي مصلي على النبي. اي انت تحب نزيد نصدمك؟ طلع اش معناها école، معناها مكتب. اي ما تقول لحد، معلومة ذي خطيرة خطيرة. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. تحية لرامي على الرادار. نلعبوا tout de suite على bon d'achat قيمته 200 دينار من.